انترنت، ولكن التجمع تمثيلها ستحي غتسوق الوعود مع لانه وزع باش سبق ناس وزع الخيار الوعود. اكتشفت مع الايام بانه مر مقدار وعدا او على الاقل جزء كبير ديال الوعود اللي ليش شتيحن شتح الخرا وعادوا كاين السلحان شتح الخرا. مشات شميتها فوق البرنامج الاحزاب اللي تحكم النهار حزب الاستقلال يقرا كتحاربوا على الفساد ثاني ذاك هي سكر لانه وزرا الدنيا ينوشي المفسدين مختصر هذاك معاود غير هذاك معاود غير يعيش ماشي غير في الجريدة غير في الكتاب عاودات عيش مش غير سيتاونينو حاجة تشوفوا سينو شفت مصغرينو. هذه 6 شهور 7 شهور على راه كي البرلمان وزيد الحكومة يجي الوزير الاستقلالي ويرى القانون يزو هذه يحول مكتب التسويق والتصدير تيجي المؤسسة عموميه اسمها انت حتى كان ديال المغرب يكمل كلشي من غاس العلاقة كتفتح حتى اللي كيتسوق المنتجات الفلاحية مرايش تداس راح غاس من بعد نظام غاس الزوطاو قد صدق خرج كي ستاو تو بلا قديم شي ناس تو بلا قديم ولكن يبقى شوية تونزا بيستا ويبس على التو ترضرو غين كتشا تبغاين وغاس ديك هذا زرا الحكره زرا التهميش زرا بانه كاع الحكره ولكن ما البديل؟ عاود سنيني بانه نشري منايا المسرحية المهزلة وها مقارج العدد الشباب تفهم غاسم واحيانا اتفهمه ولكن المقاطعة الانتخابات مرودناوي مرة غنشارك بقوة انت الشاسنيج الكادو مرة اخرى انت الشاسنيج الكادو انني نصل الدم المغرب المغاربة مده 50 عام ادخل الحكومة. الخطبة سجل ايه قرانية هذاك الخطبة ماشي لانه الجزء ثاني توظف الدين السياسي لانه ضد منها والمشكلة غاية العدالة والتنمية لانه توظف الدين السياسي شي مرة يمسك راه هو الحق انت زاد خويا لكن يقاش دابا 17 ولكن الخطبة سجل ايه قرانية هذه هي ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. صدق الله العظيم والسلام عليكم. كاخو مثلا حكيم بن شماس هو نسينا ويمكن ويسير شيء التصعاد غاس من غيني كتازي.